أهلا بكم في قناة NG Reviews. أنا اسمي علي ودي أول ريفيو ليا في القناة عن لعبة Ghost of Tsushima. أنا كنت ناوي إن شاء الله أنزل جيم بلاي كامل للعبة، بس في مشكلة في التسجيل، فهحاول أنزل فيديوهات متقطعة كده اللعبة عن طريق عبارة عن بوس فايتس وعن طرق القتال في اللعبة بالأساليب المختلفة ليها إن شاء الله. أنا إن شاء الله هحاول أخلي الريفيو تبقى قصيرة على قدر الإمكان عشان تتمتعوا بيها. أنا إن شاء الله أقسم الريفيو ل3 أجزاء هتكلم عنهم. أول جزء هو الصوت والجرافيك، تاني حاجة أتكلم عن الجيم بلاي، تالت حاجة أتكلم عن القصة. إن شاء الله يعني بدألي بلعب في اللعبة حوالي من 15 ل17 ساعة، فلعبت جزء كويس فيها، وإن شاء الله في الآخر هقول لكم رأيي وإن إذا كانت اللعبة تستاهل إن انتوا تشتروها ولا لأ. أول حاجة أبدأ بالجرافيك والصوت. الجرافيك في اللعبة يعتبر من أحسن الجرافيك اللي أنا لعبته في أي لعبة الصراحة. نزلت البلايستيشن يعني يمكن أحسن فعلا جرافيك للعبة نزلت. المناظر الطبيعية، منظر العشب ومنظر الحصان، منظر الشخصية نفسها اللي انت بتلعب بيها رائع جدا. يمكن شكل الشخصيات الجانبية اللي هي النون بلاير الكاركتر، الشخصيات اللي انت بتتحدث معها أحيانا بيبقى شكلها غريب شوية، بس معظم الشخصيات الأساسية شكلها عادي وكويس. والمنظر الأمطار والرياح كل حاجة في اللعبة الصراحة تحفة ورائع، يعني بيبقوا شكلهم جميل جدا. انت مثلا بتقدر تشوف من على مسافة كبيرة لو في دخان من معسكر من معسكرات الأعداء، أو في دخان لحد بيطلب المساعدة أو كده، فانت بتقدر تشوفه من على مسافة بعيدة وبوضوح بكل سهولة. والمشاهد اللي في القصة اللي هما بيتكلموا فيها يعني بتحس ان انت اساسا بتتفرج على فيلم، وانت بتشوف الاماكن بتاعت العشب والمناظر الطبيعية وكده، او هما واقفين بيتكلموا، بتحس اكنك بتتفرج على فيلم بالظبط يعني. الصوت طبعا واضح جدا وكويس جدا، مفيش فيه اي تعليق، ومفيد جدا الصوت في ان انت ساعة القتالات ان انت بتعرف الاعداء مثلا، ممكن تاخد بقى تسمع صوت رجلهم وهم جايين من وراك او كده. ومفيد خاصة في حكاية ضرب الأسهم، إن أنت بتسمع صوت ضرب السهم هو من بعيد، فبتقدر تتجنب السهم وهو عشان ما يجيش فيه، فبتسمع وهو بينده لأصدقائه المفروض يقولهم وطوا، فانت بتبعد عن السهم عشان ما تعرف ان هو يتضرب، فده بتبقى حاجة مفيدة جدا. بالنسبة للقصة، القصة بتبدأ في جزيرة تسوشيما في اليابان. الجزيرة بتتعرض لهجوم المغول والساموراي بيدافعوا عنها. بطل القصة اسمه جين ساكاي، ساموراي مشهور من عيلة ساكاي. خاله اتأثر وهو قائد العشيرة اسمه لورد توشيمورا، اتقبض عليه من المغول وهو بيحاول يحرره، فبيحاول يجيب أصدقاء يساعدوه ويقفوا وعشان يقدر يحرر خاله. في الأول جين بيبقى ملتزم بقتال الساموراي وبالعادات وشرف الساموراي في القتال، زي المواجهة المباشرة ان هو ما يقتلش حد غير لما يبقى بيواجهه بمواجهة مباشرة، ما يقتلش في الخفاء او غدر او كده. ولكن مع مرور القصة بيضطر جين يتحول لاتجاه الشبح، وهو ان هو يستخبى ويقتل الاعداء في الخفاء بدون ما يشوفوه كده عشان يقدر يحرر الضحايا وكده. الصراحة قصة رائعة جدا وعجباني جدا جدا ومش ملل منها خالص. عايز برضو اتكلم عن القصص الجانبية في اللعبة. الصراحة القصص الجانبية في اللعبة ممتعة جدا جدا، وانا يعني من اكتر الحاجات اللي اثرت اهتمامي في اللعبة القصص الجانبية، فهتكلم عنها. حلوة جدا وممتعة وبتبقى مفيدة جدا في ان احنا بنحصل على ايتمز وحاجات كويسة جدا منها، زي الدروع او الاسلحة نفسها اللي انت بتستخدمها، وبتديك مثلا في بعض القصص بتديك اسلحة اسطورية او حركات اسطورية، فبتبقى كويسة جدا. الأسلحة دي والحركات دي بتبقى مفيدة جدا في القتال وممتعة، ما بتحسش مثلا بملل وانت بتعمل القصص دي، لا بالعكس تماما بتبقى ممتعة جدا، متحسش بأي ملل. بالنسبة للجيم بلاي، أنا هتكلم في الأول في الجيم بلاي عن التجوال في جزيرة تسوشيما وكده، وبعدين هتكلم عن القتال ضد الأعداء. أول حاجة التجوال في اللعبة ممتع جدا. انت وسيلة التنقل الأساسية الحصان، ممكن تتنقل بعد فتح الأماكن من مكان لمكان انتقال سريع كده، بس يعني أنا
بحب الانتقال بالحصان جدا، التنقل فيه ممتع جدا واللي بيساعد على كده الجرافيك العالي. ومن اهم الحاجات اللي بتميز اللعبة دي ان انت بتقدر تستخدم الرياح في ان انت تروح المواقع، ودي حاجة من الحاجات الكويسة جدا، لان انت مثلا تخش على الخريطة تحدد المكان اللي انت رايحه وتروح للمكان دوت عن طريق بعد كده الرياح اللي بترشدك بتقولك على المكان. فدي حاجة كويسة، ما بتضطرش تخش الخريطة كذا مرة. يعني ما كنتش عارف ان هي حاجة ممتعة بالدرجة دي غير لما جربتها في اللعبة. انت مش كل شوية تخش الخريطة تشوف انت فين وكده، لا انت بتعرف عن طريق الرياح. فدي حاجة ممتعة لأقصى الحدود. حتى في المهام لما بتبقى فيه في المنتقل من بين كذا مهمة بينتقل بسلاسة جدا. فالصراحة دي من حاجة أحلى الحاجات في اللعبة، التجوال واستخدام الرياح. ان انت مثلا هي اللي بتحدد لك الاتجاه بان انت تحتاج تخش الخريطة. فدي يعني حاجة رائعة الصراحة. انا شايف ان هي تبقى المفروض بقية الالعاب تستخدم حاجة زي ديت فيها، تستخدم الطبيعة او كده في ان هي تساعد في اللعب اللاعبين يعني. بالنسبة للقتال، هو القتال في اللعبة ممتع جدا، وخاصة لو انت من محبين ألعاب الساموراي والقتال بالسيوف. فاللعبة بتقدم تجربة رائعة في القتال بالسيف، واللعبة مبتبقاش فيها القتال صعب زي مثلا ألعاب بلاد بورن أو ألعاب السول. في اللعبة انت بتقدر انت بتقاتل في اللعبة بطريقتين أساسيتين. الطريقة الأولى هي طريقة الساموراي اللي بتعتمد على إن أنت بتواجه الأعداء مباشرة، بتتحداهم في حاجة اسمها نزال. فبتقدر تقتل العدو في أول لما بتبدأ اللعبة، بتقدر تقتل عدو واحد بضربة واحدة. وبعد كده بتقدر تنمي المهارة دي بحيث إن أنت تقتل أكتر من لحد 3 أعداء. وانا طبعا انصح ان انت تنمي المهارة دي في الاول عشان بتبقى مفيدة جدا. والصراحة شعور يعني رائع ان انت تقتل 3 اعداء كل عدو بضربة واحدة من السيف. بتبقى كأنك ساموراي كده متقن للقتال بالسيف فعلا. ده انا شايف ان الحكاية دي كويسة جدا في اللعبة. بالنسبة لأساليب القتال بتبقى في العديد من أساليب القتال، وكل أسلوب بيبقى مفيد ضد نوع معين من أنواع الأعداء. يعني مثلا في أسلوب اسمه أسلوب الماء، ده بيبقى مفيد ضد الأعداء اللي بيحملوا دروع. في أسلوب اسمه أسلوب الرياح، ده بيبقى مفيد ضد الأعداء اللي بيحملوا الرماح. فده بيبقى الأساليب دي بتبقى مفيدة جدا، وبتقدر تتنقل ما بينها أثناء القتال بسهولة بدون أي صعوبة خالص. بتتنقل من أسلوب للتاني على حسب الشخص اللي انت بتواجهه. بالنسبة للأساليب ديت انت بتقدر تكتسبها عن طريق القتل القضاء، وده بيبقى سواء في المهام الرئيسية أو في القصص الفرعية. فعشان كده بنصحك انكم طبعا ان انتوا تأدوا أكبر كم من المهمات الفرعية على قد المستطاع. بالنسبة بس الحاجة الوحيدة اللي ممكن تكون وحشة في اللعبة عامة بالنسبة لها هتبقى الكاميرا. في القتال المباشر بتبقى سيئة جدا، وخاصة في القتال اللي في أماكن ضيقة بتلاقي الكاميرا ما بتبقاش متثبتة على عدو محدد أو على شخص محدد تواجهه، لأ بتبقى متحركة، فما بتقدرش تشوف الأعداء اللي جايين من وراك. هو الصوت بيحسن شوية إن انت ممكن تسمعهم، بس لو انت مثلا بتقاتل في خيمة فجأة ممكن تلاقيك بتضرب في الباب بتاع الخيمة ومفيش حد انت بتضرب فيه اساسا، او بتضرب في الحيطة بتاعة الخيمة بدون اي عدو موجود هناك. والصراحة الحكاية دي بتخلي الواحد ممكن يتقتل. انا موت كذا مرة اساسا بسبب ان الكاميرا مبتبقاش مظبطة عليه. وهي دي يعني المشكلة الأساسية الوحيدة اللي أنا أقدر أقول إن هي واجهتني وأنا بلعب اللعبة دي. بالنسبة للأسلوب التاني في القتال هيبقى إن هو أسلوب الشبح، اللي هو بيعتمد على التخفي واغتيال الأعداء بدون صوت عشان تقدر تنقذ الرهاين. عشان لما الأعداء بيعرفوا بوجودك بيبدأوا يقتلوا الرهاين، فأنت لو عايز تنقذهم مينفعش تتكشف. والأسلوب دوت بيعتمد إن أنت ممكن بتبدأ برضو في الأول إن أنت بتقتل عدو واحد بس أو تختاله، بس بعد كده ممكن تنمي المهارة دي إن أنت تختال 3 أعداء في مرة واحدة. والمهارة دي طبعا بتبقى مفيدة جدا، وخاصة في المدن اللي بتبقى كبيرة أو الحصارات الكبيرة بتضطر تتخفى وتقتل أكتر من شخص. فالمهارة دي مفيدة جدا. يعني المهارة اللي لازم تطوروها برضو عشان تبقى تقدروا تقتلوا الأعداء بسهولة. عموما كده أنا خلصت الريفيو. بالنسبة بقى لتقييمي أكيد واضح يعني إن أنا معجب جدا باللعبة الصراحة. شركة سكوير بانش أنجزت إنجاز عظيم في اللعبة دي،
وشايف ان انتوا اكيد تشتروها وما تستنوش، عشان انا شايف ان دي فعلا من احسن حصريات البلاي ستيشن في الوقت الحالي. واتمنى لو الريفيو تكون عجبتكم تعملوا شير للقناة وتعملوا لايك وسبسكرايب، واشوفكم في الفيديو تاني ان شاء الله.